نو، خلينا ناخد كاس تاني. هاي، جدد لي الكاستين. ماما حبيبتي، ما في حفلة، هاي الحقيقة، وهي عن جد صورة قديمة. ماما، هي حدا عم يعمل مقالب، صدقيني. ليش لحتى كذب؟ هالبنت الغبية سعيدة إنها ما رح تتزوجني. أنا بس بدي أخبرها قديشني سعيد إني ما رح أتزوج بنت غريبة الأطوار مثلها. إذا هان شافني مع سونالي رح ينتزع كل شيء. هاي أهان، كيفك؟ طلع لهون أهان، طلع منيح. هاي شو الأخبار؟ شو اشكي؟ حتى لو بدك تقلدي كارتك اطلعتي بايخة. انت رحت بموعد مع حبيبتك؟ ليش رجعت؟ هاي وقف. راسي عم يفتل كتير. راز، أخي أهان، وين سونالي؟ يا قدير، إذا أهان هلأ شاف سونالي هون بالحفلة ما حدا بيعرف شو بيصير. سونو، كارتيك، كارتيك. أخي؟ هي سكرانة؟ هيك بالظاهر. ما عندها فكرة هي شو عم تعمل. حتى أنت ما عندك فكرة عن هالشي. لو سمحت كارتيك، ما بدي أسمع نظرياتك. أخي أنا. وين سونالي؟ شبك شوفي؟ أوه، سونالي هون. إذا أخي شافها رح يتحول لشخص تاني تماماً. شو؟ أخي أنا لازم أروح الحمام، برجع فوراً. إيه؟ هي وين راحت؟ أنا هون أهان. AVM. قلي شو عم يساوي أهان هون؟ شو بيساوي الأخ وين ما بيروح؟ بينزع كل شي، وهيك عم يساوي. بس وين سونالي؟ ما بعرف، ما عم ترد علي. بعت لها رسالة. طيب. وينك؟ بالحمام. بالحمام. خبر عن أهان. ايه أهان هون، لا تطلعي. لحظة، في مخرج طوارئ، رح روح منه على غرفتي. لحظة، أنا جاي ورح آخذك معي. شو؟ اسمع، خبرني بس تلاقي سونو، قد ما بقدر رح خلي النار والبارود بعاد عن بعضهم. لحظة لحظة، شو عم تقول؟ مين عن مين؟ رح بعد أخي عن إشكي، واحد نار والتاني بارود، إذا اجتمعوا انفجار، فهمت؟ يلا. لا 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 لا، إذا راج عرف إنه سونالي مانا بالحمام أنا رح انكشف. على كل حال أنا تأكدت إنه سونالي أخذتها للحبة. هالمرة ما لازم تفشل خطتي. على شو عم تطلع؟ بتعرف شو؟ أنا بقدر جيب المترو على الطرقات، بس أنت ما رح أقدر أفهمك. أنا عم شطب كل شي تك تك تك، بس أنا تعبت من هالشي. هلأ حاسة مثل عبالي إني أشطب اسمي هيك هيك هيك. أنا كمان أنا قلت لك آسفة مشان امبارح. امبارح؟ قلي شو صار امبارح؟ ما صار شي. اشكي انزلي. AVM تعال هون. اشكي انزلي. AVM تعال. اشكي. AVM. ومين حضرتك لتوجه لي أوامر؟ ايه أخي، مين أنت؟ ها؟ اسمع، قولها بحب وقتها بنزل. أخي قولها بحب شوي لو سمحت. خلاص اشكي، لو سمحتي انزلي، تعالي يلا. طيب ما دامك مصر رح انزل. ايه تعالي. كارتيك تعال. من ناحية أنا لازم صور أخي وإشكي فيديو، ولازم أنقذ راج سونالي. أخي نحن لازم نطالع إشكي بسرعة. ليش شو صار؟ لأنه الست سارلا ممكن تجي لهون. شو؟ سونو، سونو بترجاكي افتحي، أنا راج. أهان هون، سونالي بسرعة. سونو. راج. لمشاهدة المزيد من الحلقات يمكنكم الاشتراك في قناتنا وتفعيل الإشعارات لتكونوا أول من يشاهدها.